بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في لقاء متجدد من برنامج قوارير. من أهم أسباب النجاح والتوفيق في الدنيا والآخرة هو رضا الوالدين علينا ودعائهم لينا، والحقيقة برضاهم وبدعائهم بتفتح لينا الأبواب المغلقة وييسر لينا كل عسير. وللأسف بتحصل بعض المشاكل ما بين الأبناء والبنات، ما بين الآباء والأمهات بالذات، وبالأخص في نقطة اختيار تخصص الدراسة أو اختيار مكان العمل أو السفر البلد اللي أنا هروح أسافر فيها وأشتغل فيها. فبيكون هنا حيرة شديدة جدا وخلاف كبير ما بين رغبتي أنا والتخصص اللي بحبه واللي حاسس ان انا هكون ناجحة فيه كويس جدا او ناجح فيه كويس جدا، وما بين رضا ابويا وامي عليا ورضاهم على هذا التخصص او هذا المكان في العمل. بل بيصل الامر مع بعض الاهالي ان هم يقولوا لابنائهم لو دخلتي هذا التخصص او لو سافرت البلد الفلانية هكون غضبان عليك ومش راضية عنك ومش هتلاقي توفيق ولا نجاح. طيب في هذه الحالة التصرف الصحيح يكون ايه؟ الحيرة شديدة ما بين تخصصي وإرادتي ورغبتي وهدفي اللي أنا بحدده للنجاح ما بين رغبة أهلي. هل ممكن نزولا على رغبة الأهل البنات والولاد كمان يدخلوا تخصص هم مش حابينه إرضاء لأهاليهم؟ طيب في حالة دخولهم هذا التخصص هل هيقدروا ينجحوا فيه؟ وفي حالة عدم القدرة على الاستمرار هل ممكن نعمل نقطة ومن أول السطر ونعيد البداية مرة أخرى في التخصص اللي احنا كنا عايزينه من البداية؟ هل هيقدروا؟ هل هيكون في حماس وعزيمة وهمة ولا لأ؟ كل التساؤلات المهمة دي إن شاء الله هنجاوب عليها النهاردة في حلقتنا مع الأستاذة نادية محمد زين، مدربة التنمية البشرية. السلام عليكم وأهلا ومرحبا يا أستاذة نادية. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا عزيزتي، جزاكم أهلا الله خيرا. بارك الله. وجزاكم مثله. الحقيقة هو موضوع مهم وشائك في نفس الوقت، يعني بيجمع ما بين رغبات الأبناء وأهدافهم وما بين بر الوالدين والحفاظ على رغباتهم ومشاعرهم. قبل الدخول في تفاصيل مهمة جدا عايزين نعرف من حضرتك على أي أساس بيتم اختيار التخصص، سواء كان التخصص الدراسي أو المكان العمل اللي أنا هكون متواجدة فيه، أو حتى لو بلد هسافر فيها أشتغل. إيه الأساسيات اللي تخليني أختار بناء عليها؟ طيب، هو أولا الإنسان يعني أو الشباب في عمر صغيرة أو في مرحلة الثانوية وهم على وشك توجه للكلية، أنا أنصح لأنه هذه المرحلة هي مرحلة صعبة، هي مرحلة انتقالية، مرحلة ينتقلون فيها إلى مرحلة تتطور فيها شخصياتهم، فيها احتياجات كثيرة، احتياجات لهم عديدة، يعني فيها تساؤلات، فيها تغيير من الناحية الجسدية، من الناحية يعني واحدة من الأمور لأني أنا دائما أنصحها للشباب بالذات في هذا العمر وعندما يتوجهون للكلية وكذا، إنه يبدأوا بتجريب مثلا ياخذوا كورسات بسيطة، لأنه دائما تحسيهم يتخبطون في هذه المرحلة، وأحيانا كثيرة لا يعرفون ماذا يريدون. فهنا معرفة الشخص، وأنا مثلا الآن الحاجة اللي بسويها أنا بشتغل في هذه النقطة مع الشباب الصغار. الشباب الصغار قبل أن يذهبوا إلى مرحلة الكلية أو الجامعة أساعدهم على معرفة أنفسهم، لأنه ضروري جدا أنه الشاب أو الشابة يعرفون أنفسهم، يعرفون ما هي البذرة التي خلقها الله فيهم. هناك بذرة خلق الله فينا جميعنا، سبحان الله، يعني كأنه رب العالمين يعطيك إشارة على أساس أنت تأخذي هذه البذرة وتطوريها وتصبحين شخصا يعني يكون لك هدف ويكون لك عمل معين ومميز. وبهذه الطريقة سبحان الله كلنا عندنا بذرة، لكن بذرتنا تختلف. أنا مستحيل أكون، ومستحيل تلاقي شخص بالضبط يكون نفس شخصيتي ونفس احتياجاتي ونفس مهاراتي. لذلك أنصح الشباب بأنه عشان يساعدهم في اختيار مجالهم
يتعرفون على أنفسهم، ماذا يحبون، ما هي موهبتهم، ما هي البذرة التي خلقها الله فيهم. هذا ضروري جدا، لأن مجرد ما أن يعرفوا هذه البذرة سيبدأون أو يجب عليهم أن يبدأوا بتنميتها، تنمية هذه المهارة والتوجه إلى أخذ مواد مختلفة بحيث أنه أجرب فيها. فمثلا نحن في أمريكا الشباب عندهم الاختيار أنه يذهبون إلى الكلية أو الجامعة. الجامعة سيبدأون الجامعة ويجب من أول سنة أن يختاروا المجال الذي يريدونه، فما عندهم مجال يختاروا. ففي بعضهم يبدأوا الجامعة وبعدها يكتشفوا أنه المجال اللي اختاروه مش مناسب لهم. لكن اللي دخل الكلية، الجميل في الموضوع أن الكلية راح تعطيكي فرصة تجربي أمور مختلفة. فأنا أنصح شباب بأن يبدأوا بتجريب، يعرضوا أنفسهم لأمور مختلفة، مواد مختلفة، ممكن حتى لو هتاخد منهم وقت قبل الدراسة. مثلا لو هيكلفوا سنة، في بعض الشباب والبنات بيقولوا هضيع سنة من عمري، يعني دي بالنسبة لهم بتبقى مشكلة. لا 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 أبدا، هي مش مشكلة زي ما أنت قلتي، حتى لو سنتين. لكن إذا ركز، مجرد ما يعرف الشاب بالضبط الحاجة اللي هو يحبها، الحاجة اللي هو يحتاجها، اللي المفروض يسعى إليها، وهي مناسبة لقدراته الإلهية وقدراته التي سوف ينميها، والشيء اللي يحبه راح يكون فرق كبير في حياته، انعكاسها راح يشوفه في حياته. طبعا أنا مثلا لو أخذت المجال المناسب لي، ولو رزقني الله أني أنا أخذ المجال المناسب لي بالتحديد، سوف أكون ناجحة أكثر من غيري في هذا المجال، لأنه أنا بذلت يعني توجهت للمكان الصحيح وللمكان الصحيح. فيعني أنا أخذت البذرة هذه وبديت أطورها، فسأصبح إنسانة أفضل من غيري في أمور كثيرة. ليش؟ لأنه أنا عندي الموهبة في هذا المجال. لكن لو بديت رحت في مجال ثاني للأسف الشديد، أوكي ممكن أقدر أنجز، لكن لن أكون أنجز بنفس الطريقة التي سأنجزها وأنا إذا اخترت المجال المناسب. بالضبط، مش هيكون عندي قدرة على الإبداع والتطوير أبدا. يا exactly. الإنسان الذي يبدع هو الإنسان اللي وصل لهذه المرحلة. مثلا أنا أحب مثلا العلوم، شخص ثاني دخل معي الكلاس لكنه هذه ليست بذرته، فلن يستطيع أن يصل إلى مستواي أبدا. أنا سوف أبدع في هذا المجال، فلما لا؟ ليش ما أخذ المجال اللي أنا سوف أبدع فيه؟ لكن يجب أن أجتهد قبل أن أدخل أو حتى أتوجه بالطريقة الصحيحة. لازم تجتهد، لازم تحط وقت وجهد، لازم تعرض نفسك لأمور كثيرة، تأخذ كورسات مختلفة حتى لو اضطريت. معليش ضيع وقت في كورسات، لكن في النهاية حتكون حاجة تبسطك وتجعلك سعيد أكثر من غيرك. لأني أنا لما أدرس اللي أنا أحبها وأشتغل بنفس المجال اللي أنا أحبه، راح أكون سعيدة في داخلي، لأنه هذه بذرتي اللي رب العالمين خلقني يعني. بالتأكيد إن شاء الله. تمام. طيب أستاذة نادية، في حال إن أنا اخترت تخصص في الدراسة أو مجال في العمل، تعارض شديد جدا مع رغبة الأم مثلا، هي يعني عارفة مشاعر الأمهات، أنا نفسي أشوفك دكتور قد الدنيا، نفسي أشوفك مهندسة قد الدنيا، ولكن هي أو هو تفكيرهم بعيد تماما كل البعد عن رغبة الأم. في حال نزول الأبناء على رغبة الآباء والأمهات ودخولهم مجال الدراسة والعمل بناء على رغبتهم، هل ممكن يقدروا يستمروا وينجحوا ويبدعوا، ولا هيبقى مجرد روتين ودراسة عشان أنجح وخلاص في الكلية وما اسقطش؟ أنا بصراحة يعني أنا بزعل من الأهالي اللي بيفكروا بهذه الطريقة. يعني فعلا. سبحان الله، أنت كأنك تجعلي ابنك أو ابنتك يتعاكسون مع الشيء في طبيعتهم، وهذا شيء غير جيد لهم. وأنت كأنك سوف تسلبين هذه السعادة منهم المستقبلية. يعني سبحان الله، أنا أحب أن أفصل بين رضا الأم والأب. أنا سوف أرضيهم بكل شيء، لكن هذا الشيء خاص بي وبحياتي. أسأل الشباب إنه بعدم الاستسلام مهما كان. إذا كنت أنا لا أحب هذا المجال الذي أمي وأبي يريدونني أن آخذ، يعني أو ينصحونني بأن آخذ هذا المجال، سوف أحاول بكل الطرق أن تقنعوا أبائكم وأمهاتكم بأنه هذا
المجال الذي أستطيع أن يعني أتوجه له على قدر المستطاع. ما في أي عذر، يعني أنت حاول لا تستسلم، لأنه إذا استسلمت حياتك المستقبلية سوف تكون ليست نفس الحياة التي أنت ستطمح لها. بالزبط. وقد لا تكون سعيدة، يعني أنا بعد بالظبط. وبنشوف المشكلة دي يا أستاذة نادية كمان مش في الدراسة فقط، احنا بنشوف تدخل الأهل الشديد ده ورغبتهم الشديدة حتى كمان في الارتباط والزواج، وبعد ما بيحصل مشاكل كبيرة أول ما من يقع عليه اللوم هم الآباء والأمهات في اختيارهم وتعنتهم وربط اختيار شريك الحياة بالبر وبرضا الوالدين. فللأسف بتبقى يعني محتاجين الأهالي اللي بالطريقة دي في التفكير يعيدوا تفكيرهم مرة أخرى. نعم، هناك شيء اسمه ماسلوز ثيوري، نظرية ماسلو، وهي احتياجات الإنسان، مثلث احتياجات الإنسان. الآباء والأمهات كثيرا يعانون من نقص في احتياجاتهم الأساسية في هذه الحياة للأسف الشديد، ونحن لا نعرف. فالذي نفعله أن نحن نضغط على أبنائنا بطريقة غير مباشرة وغير واعية، ونريدهم أن يكونوا الأشخاص الذين نحن كلنا نتمنى في يوم من الأيام أن نكون. شفت كيف؟ فهذه مشكلة كبيرة. الأم عندها مشكلة والأب عنده مشكلة، وما الذي سيدفع الثمن؟ هم الأبناء. أيوة. لذلك يعني لازم يكون في وعي في واحد من الطرفين. لو ما كان في وعي من ناحية الأهالي طبعا راح يكون في ضغوطات غير إيجابية على الأبناء، ولو ما في وعي من الأبناء سوف يستسلمون. بالضبط. وخلص راح ياخذوا المجال اللي قالوا عليه الأهل، وللأسف الشديد قد لا ينجحوا في حياتهم وتكون سببا لتعاستهم في هذه الحياة. لذلك يعني أتمنى من الأهل إنه يعون إلى ما يفعلونه. ويعني أنا أعطيك مثل بسيط، أنا في أوقات أطلب من بناتي، أنا أحب التبرع أو التطوع، دعونا نقول أحب أن أتطوع مع منظمات مختلفة، هذا من سنين، وأنا يعني هذا جزء من الأمور التي أمارسها. أوكي. فكنت بضغط على بناتي وأسألهم إنه دائما يروحوا معي ودائما يتبرعوا كذا. ففي يوم من الأيام ابنتي صارحتني واجهتني وقالت لي أمي نحن على فكرة إحنا بنروح معاكي، لكن نحن بنسوي الحاجة هذه عشانك أنتي مش عشاننا نحن. مش مقتنعين، ما فيش القناعة الكبيرة. نعم. فأنا يعني تلك اللحظة كانت وعيت بالكامل، كأني كنت نايمة وأحد صحاني. أيوة. سبحان الله. فبعدها أنا قلت لبنتي أنا أعتذر يعني على كل هذا الوقت اللي أنا كنت أضغط عليكم فيه. من اليوم وطالع أنا ما راح أجبركم تسووا حاجة أنا أبغى أسويها، هذا لي، هذه رغباتي وليس رغباتكم أنتم. لذلك يا أبائي وأمهات، وصلوا بين رغباتكم واللي أنتم تبغوا في هذه الحياة، واللي ما قدرتوا تحققوا إنجازاتكم اللي ما قدرتوا تحققوها في الحياة، لا تجعلوا أبنائكم يدفعون الثمن لها. طيب فعلا. يعني يجب أن يكون في وعي لو في وعي من أحد من الطرفين، مثلا حتى لو من الشباب مثل ما قلت لك، الشباب راح يصروا على رأيهم، أو ممكن راح يتخذوا طريقة ذكية وراح يحاولوا يقنعوا آبائهم وأمهاتهم. فنتمنى أن يكون في وعي يعني. نعم أكيد. طيب أستاذة نادية، في حال إن الأبناء استجابوا لرغبة الآباء ودخلوا التخصص اللي اختاروا الآباء والأمهات وهم مش حابين، وبدأوا يعني يستمروا 1 و2 و3 ولكن تحت ضغوط شديدة، وفجأة هم يعني عايزين ياخدوا القرار، لا أنا مش قادرة استمر في التخصص ده، يعني أنا دخلته عشان خاطر أمي أو عشان خاطر أبويا، فأنا مش قادرة دلوقتي أكمل فيه. هل ينفع إنها توقف وتعيد دخول الكلية اللي كانت عايزاها أو التخصص اللي كان هو عايزه مرة أخرى وتبدأ من الأول من الصفر؟ هل ينفع؟ هل القرار ده أصلا ينفع يتاخد؟ يجوز إن هو يتاخد؟ وهل هو قرار سهل أو صعب؟ ومنين هنجيب العزيمة اللي دخلنا بيها أول سنة والهمة والمذاكرة والمثابرة على إن احنا ننجز، خصوصا لو يعني أقدمت على 3 سنين مش باقي مثلا لا 1 سنة أو 2 سنين؟ طيب يعني سبحان الله، هذه يعني أسئلة فعلا تحتاج، أو الشباب يحتاجون مساعدة أو استشارة في الأوقات هذه. مثل ما قلتي، إذا الشاب وصل ل3 سنين يعني خلاص باقي له 1 سنة
90% خلاص يعتبر أنه خلص الكورس، فحرام أنه يترك كل المشوار هذا وفجأة ويروح ينط على وإن كان مجاله. لكن اللي الله العالم اللي الأفضل أنه يسويه أنه يكمل هذا المجال، بما أنه فترة قصيرة بالنسبة له راح يخلص، يمسك الشهادة في إيده، يستطيع أن يعمل بهذا المجال في نفس هذا المجال، لكن يكون عنده هدف في إنه يبدأ بأخذ هذا المجال الآخر بمحمل الجد، على إنه راح يكون هذا المستقبل لي. لكن هذا شيء مؤقت، شفتي؟ يعني لن أكره هذا المجال وأخذه بشكل سلبي، لأنه يا حرام هو يستطيع أن يستفيد منه ويسخر هذا المجال. لماذا؟ يسخره لأن يساعده إنه يأخذ المجال الأساسي له. لذلك سأعمل، لو أنا في هذا المكان سوف أحاول أن أنتهي منه، أخلص السنة اللي باقية لي وبعدها أشتغل. لكن أنا لا، شغلي مؤقت. طيب، لأني أريد أن أحصل على المال، أريد أن أطور في نفسي. كيف سأطور في نفسي وأفعل الآخر؟ أشتغل في هذا المجال وكسبت حاجة في إيدي أخليها للاحتياط. لكن في حالتي بما أني لسه ما طورت نفسي في مجالي، سوف أعمل في هذا المجال، لكن بنفسية جيدة. ليش؟ لأنه أنا عندي مستقبل آخر ينتظرني، اللي هو الحاجة اللي أنا أحبها واللي راح أشتغل عليها، وبالتالي أعمل وفي نفس الوقت أدرس. حتى لو أخذت الدراسة بشكل بطيء، المهم إني سنة أو 2 أو 3، وبالذات إنه الشباب في هذه الأعمار صغار، يعني حتى لو أخذ وقت أكثر، يعني راح إن شاء الله ينبسطوا من النتيجة النهائية، وراح يكون لهم مستقبل باهر ويكونوا في حياتهم. لماذا؟ لأنهم سيعملون بهذه البذرة التي خلق الله فيهم. سبحان الله، بديهي. أنت شوفي، الإنسان يكون عنده مهارة معينة أو يحب حاجة معينة. أنا أحب الديزاين، هذه واحدة من مهاراتي ومن هواياتي. مجرد ما أبدأ أعمل الديزاين ممكن أجلس فيها 10 ساعات، لا ما أحس بالتعب. ليش؟ فعلا. فسبحان الله، يعني الواحد يكون ذكي، ما يترك كل الدراسة مثل ما قلت لك يشتغل فيها وكذا. ممتاز. كان في بداية المجال أنصحهم بأنهم يروحوا يسألوا مستشار يكون مثلا في نفس الجامعة أو الكلية، ودائما يسألون أنفسهم ليش أنا باخذ هذا المجال. إذا كان للمال فقط هذا شيء غير جيد طبعا، لأنه يعني أنا نفسي بعرف ناس دخلوا في مجالات فقط عشان الحصول على المال والأخذ أجر كبير فعلا. وسبحان الله ترينا التعاسة في وجوههم. طيب أنا ليش ما أعيش في هذه الحياة وأنا مبسوطة وسعيدة وأعمل الحاجة أنا أحب؟ شفتي كيف؟ حتأثر على نفسيتي. فهذا يعني يسوى علي أني أنا أعيش بهذه الطريقة. ليش ما أعيش مبسوطة وأسوي الحاجة اللي أنا أحبها؟ فيعني هي النقاط دي مهمة جدا أستاذة نادية، لابد أن الأهل يعوا ليها تماما والأبناء. قبل الختام أستاذة نادية، حابين من حضرتك بعض النصائح أو بعض الكلمات للأبناء وللأهالي كمان، للوالدين، وهم على عتبات اختيار التخصص الدراسة أو تخصص العمل. تنصحي الاتنين بإيه؟ لأن أكيد محدش بيتمنى لأولاده إلا النجاح والتوفيق، وإن هم الوحيدين اللي نتمنى نشوفهم أفضل مننا بكتير. وأكيد أولادنا مش هيحبوا حد قد ما بيحبوا والدهم ووالدتهم، ولكن المشكلة دي يعني بتعمل يعني كسر أو شرخ شوية ما بين الأهل لو الأولاد ما استجابوش لرغبة الأهالي. تقولي لهم إيه وهم على عتبات مرحلة فاصلة ومهمة في حياتهم؟ طيب أنا يعني أحب أقول للآباء والأمهات أن يضعوا في اعتبارهم رغبات أبنائهم، يعني ويتركوا عنهم التحكم ويسألوا نفسهم يعني ليش. فقط اسألوا أنفسكم، لماذا أتعامل مع ابني بالطريقة هذه؟ ليش أسأل ابني أنه يذهب إلى مجال لا يحبه؟ فلا تكونوا سببا لتعاسة أبنائكم، لا تسلبوا منهم السعادة، لأنه بهذه الطريقة أنتم تسلبون منهم السعادة وتريدونهم أن يأخذوا شيء يعاكس طبيعتهم. فالانتباه، يعني الانتباه في التعامل مع الأبناء، وعوا أنفسكم وتعلموا أنفسكم. سبحان الله، نحن في هذا الوقت ليس لدينا عذر في أنه أنا أتعامل مع ابني بطريقة أشاكس ابني أو أتعامل معه بطريقة أتحكم.
مجرد ما أعرف أنه أنا عندي مشكلة في التعامل، أستطيع أن أذهب إلى دورات تعليمية، أستطيع أن أسأل مجرب، أستطيع أن أسأل خبير. لذلك فقط لا تتدخلوا في رغبات أبنائكم الشخصية، افصلوا بين رغباتكم ورغبات أبنائكم. وطبعا للشباب يعني أتمنى أن الشباب أيضا يكون عندهم الوعي الكافي وينتبهوا في التعامل مع آبائهم وأمهاتهم. طبعا نحن يعني الاحترام وبر الوالدين هذا قبل أي شيء لابد أكيد. منه وننصحهم فيه، ولكن يكونوا أذكى في التعامل، وأن لا يتنازلوا عن ما يحبونه، بل يحاولوا مرة واثنين وعشرة بإقناع آبائهم وأمهاتهم بالحاجة اللي هم يرون أنها شيء يحبونه، مهارة لهم، هواية لهم. وإن شاء الله بإذن الله يعني أسأل الله لهم التوفيق، ولأنه هذا آمين يا موضوع رب حساس العالمين. جدا. اللهم امين يا رب العالمين. استاذه ناديه محمد زين، مدربه التنميه البشريه، بشكر حضرتك جزيل الشكر على هذا الطرح المميز، وطبعا الشكر موصول لكل متابعين برنامج قوارير. نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفق اولادنا وبناتنا لما فيه الخير والفلاح والتوفيق. انتهت حلقه قوارير اليوم، والى ان نلقاكم نترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.